السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين الطاهرين واصحابه الذين رفعوا نصابه وعلى جميع الفقهاء والمحمدين والمفسرين الذين أدوا دورا بارزا في مجالات الشريعة المحمدية وحفظوها عن تحريف المتحرفين وتعبير الجاهلين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأوثق العرى كلمة التقوى وخير الملل ملة إبراهيم وخير السنن سنة محمد صلى الله عليه وسلم وبالسند المتسد من أمين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردس بن جعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى اللهم انفعنا بعلومه وعلومهم آمين يا رب العالمين باب قول الله ورضعه ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقال مريوزا وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائل وبه قال حدثنا أحمد بن إشكى قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع السلام علیکم رحمت اللہ کے بغیر الحمد للہ اس کے اندر خوبی غربی تو اللہ گر بنے لاکھ و لاکھ شکریہ آج کے مجھے آپ محبت

اللہ جگہ جائے کھو چھ لینا